مرحبا. مو معقول يا جماعة البنت بمجتمعاتنا شو مدللة، يعني عندها واجبات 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 وحقوق. مو من حقها تجوز حالها لأنها ضلع قاصر وبدها ولي أمر يقرر عنها، طبعا بغض النظر عن عمر ولي الأمر طال عمرك. ومو من حقها تعطي الجنسية لأولادها لأنه المرأة جنس بلا جنسية. ومو من حقها تعترض وتناقش وتجادل. حلو والله، شو مفكري حالها رجال مشورب؟ ومو من حقها تضحك تمزح تفرح تغني وتعبر لأنه المرأة معلومكم قطعة حلوى، وإذا انتركت مكشوفة بيهوج عليها الرجال، قصدي الدبان. ومو من حقها تكون مسؤولة أو وزيرة أو رئيسة. والله هذا اللي كان ناقص، النسوان يحكمونا. يا حبيبي سمعت على السمعة؟ من قبل ما تجي البنت على هالدنيا الناس غاصة بجيدها حتى لو ما كانت من نسلهم السعيد، وبس تبلش تكبر بتصير العيلة كلها من كبيرة لصغيرة حتى المقمط بسريرة معني بشرفها، باستثناء هي طبعا. مرحبا عمو. اهلا يا عمي، لك مو انت بنته لابو حسان؟ ايه عمو بنته. لك حتصير الساعة 8 نص ليل. لك عمي وين لهلا راجع لحالك؟ ايه عمو كان عنا محاضرة هلأ خلصت. ايوه محاضرة قلتيلي. لك روحي لك عمي، روحي انضبي ببيتك، ابوك رجال ادمي بلا ما يطلع عليكم حكي بلا طعمة. روحي الله يستر علينا من هالجيل. طبعا هذا واقع المرأة قبل ما تلولع شمس الحرية ويجي الربيع العربي يلي تأكدت البنت انه راح يجيب لها حريتها هي كمان، وطلعوا هالبنات مثلهم مثل الشباب وهتفوا وتنفسوا حرية حرية، ولما واجههم الرصاص واستدعت الحاجة ومارسوا واجبهم بالإنقاذ والإسعاف والإغاثة واعتقلوا مثلهم مثل الشباب. بس لما بيطلعوا من المعتقل الشاب بيصير بطل وبيستقبلوه بقى بالعراضات والزغاريت. لا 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 ليش ايوه. اما البنت تتعامل كانه عامله واهلها بحطوا راسهم بالارض والقرايبين بغضوا نظر عن السيره. الله يصلحها، امبارح طلعوها. وفي منهم قبل ما يطمنوا على صحتها الجسدية أو النفسية بوشهم على طبيبة النسائية ليتأكدوا من عذريتها لتكون وطت راس العيلة لا سمح الله. شو عملتي فينا يا بنتي؟ بس الحق يقال يا جماعة، في ناس واعية ومثقفة ومدركة تماماً لموضوع المساواة، وأصلاً كتير بتنرفز وبتعصب لما الناس بيحكوا على المرأة بشكل مهين، بس بالمقابل لما بدهم يهينوا حدا امه يا زلمه سمعتوا؟ هذا خرجوا حقوق مرأة. ها اختي اللي بزر وهاد بيفهم بالمرأة. وهلأ كل ما سبقكم وفي صنف تاني من البشر غريب وعجيب هو كون تاني وهن كارهات جنسهم. ايه الله وكيلك، هذيك الخطرة حردت بنتي واجت على البيت، انا بذات نفسي دقيت له لصهري واجا اخذها مثل الكلبة. ما بكذب عليكي، قلبي كان عم ينطف عليها نطف، بس صبرت حالي وقسيت قلبي. معلومك اذا تنمردت المرأة ما بتعود بتنضب. خير ما عملتي، لك والله الرجال بالبيت رحمة حتى لو كان فحمة. على هالسيرة خلصتي فنجانك؟ هاتي لطب لك اياه شوف شو حظك. هاتي ايه خدي بعرف حظي مسخم من يوم ما تجوزت. من حق كل مرة تسأل ليش الشاب إذا راح وإجا وفات وطلع وعمل اللي بده إياه بحق له، والبنت إذا عملت نفس الشيء فلتانة ما لأهل ضبوها. وليش إذا هو ساوى 7 وذمتها وأحيانا 8 وذمتها شاب بيستحلي والله تواب رحيم. وإذا هي بس شالت الحجاب عن راسها باعت دينها وشرفها والله غضب عليها. وليش إذا هو بغار حقه عم يصوم بيته إذا هي بتغار عقله صغير وتافهه. وليش إذا هو ما بيجيب أولاد هذا قدر الله ومن رضي عاش. وإذا هي ما بتجيب أولاد بتتعير إنها عاقر وماله مضطر جوزها يتحملها وينحرم الضنا والشرع بحله كمان. وليش إذا طلق ماله حظي علي جوزوه وحده بتسوى راسها. وإذا هي اتطلقت بتنعاب يا حسرتي كتر خيره اللي رضي يتجوزها ويستر عليها. وليش
إذا مثله حدا بينذكر اسمه بالنعوة حتى لو كان ابن عم خالة الفقيد، وهي ما حدا بيحط اسمها حتى لو كان الفقيد أبوه أو أخوه أو ابنها. ما بيصير ينحط اسمها. لك ليش؟ ليش يا عالم ليش؟ وليش؟ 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 ما قتونا يا. رغم انه السنوات الأخيرة بظل الثورات والانفتاح المعلوماتي والهجرة والسفر ساعدت المرأة العربية تتمرد على كتير من الصفات السابقة، والحق يقال في رجال ساندت الأمر، بس غالباً لسه المجتمع الذكوري بشوف تحرر المرأة فساد وقلة ترباية وأخلاق ودين، ولسه الرجل الشرقي ما له قدران يدرك إنه المرأة إنسان كيان مستقل، ما لا وردة الله خلقها مشان حضرة سعادته. عيوني، الأم يلي جابتك على هالدنيا وكل مناسبة بتقدح لمواويل شعر مرة. اختك يلي بتفش قلبك إلها وبتستند عليها مرة. رفيقتك حبيبتك مرتك وشريكتك مرة. بنتك يلي بتشوف الدنيا من عيونها مرة. أفلا شو هالمرمرة. انت شو بيميزك عنها إلا إنه المجتمع قرر إنك الأفضل والأذكى والأحسن، رغم آلاف الأمثلة يلي عم تشوفها حواليك بالعالم ومناقضة لهالكلام. روق، حب وشارك، حرية المرأة هي حريتك. بشوفكن الحلقة الجاية. أنا على ملا صباح.